فين اخويا اسي رخيصه؟ واش من نيتك؟ نقول لك شحال خاسر في 6 شهور راسك غيهرب لك. هو انني كنخرج كنكتشف المنطقه، خصني نكتشف نعرف الدجاج حتى هو بنين. لا كملوها بواحد القهيوه حدا هذا المنظر الجميل. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم عاوتاني فيديو جديد. اليوم ان شاء الله كاينين في أوبود تيغالالانغ، واحد المنطقة جميلة. donc يلا وصلت دابا تقريبا واحد الساعة، حطيت المسائل ديالي والحوايج وداك الشيء. اول حاجة كنديرها هو كنخرج ملي كنمشي شي بلاصة جديدة وشي منطقة جديدة، هو انني كنخرج كنكتشف المنطقة، خصني نكتشف نعرف شنو كاين حدايا وشنو، شوف واحد الطبيعة ورايا اللهم بارك، كنكتشف شنو كاين حدايا، البلايص فين غناكل، واش غنمشي نكري موطور، فين غنكري موطور، المسائل فين خصني ناكل وفين خاصني نلقى كلشي واجد حدايا، فهمتي، باش نعرف راسي فين كاين. donc يلا خرج دابا ندور وغادي نشوفوا وغنبين لكم بزاف د الحوايج وغتشوفوا بزاف ديال المناظر وديال الطبيعة. صراحة اوبود كنت جيت ليها مرة واحدة، هذه ثاني مرة غنجي ليها. هنا بلاصة للناس اللي عزيز عليهم ال calme، عزيز عليهم الطبيعة، عزيز عليهم الهدوء، عزيز عليهم اصحاب اليوغا تيكونوا هنا بزاف. هنا كاين الخضوره. انا ماشي من عشاق هاد المناطق، نقدر ما نقدرش نعيش هنا، فهمتي، نقدر مثلا نجي باش نتسارى نشوف وكذا، ولكن باش نعيش نخدم هنا ونعيش هنا ما نقدرش. donc خليكم معايا باش تشوفوا ان شاء الله المناظر اللي كاينين في هذه المنطقة. المهم على هذا المنظر الجميل غادي نوريكم بلاصة فين ساكن، فين سكنت. هي ديال la chambre. المهم الا دخلتي ليها حط الصنداله تاني كاينه هنايا. كما العادة ديما الفراش خصو يكون نقي. كاين واحد ديكورات هنا زوينين صراحة، داكشي زوين. كاين واحد الكرسي ديال العرش. كاين واحد البيرو، اهم حاجة هو البيرو فين تخدم. وهنايا حاطين لنا الالعاب. الحاجة اللي عجباتني وما لقيتهاش في البلايص الاخرين هي معنا مبلي بالقهوة، machine ديال القهوة. هذا تاني فين كدا حاطين ديك القهوة واتاي والسكر. هنايا هاد اللعيبة ضروري فين تخبي المسائل ديالك، فلوسك وداك الشيء. كاينه الثلاجة. وهاد اللعيبات هادو ما عرفتش حاطين ليا جوج هنا، واش هادو ديال البنات ولا ديال الرجال، والله ما عرفت، ما عرفتش صراحة. راه ما غاديش نلبس داك الشيء. ودايرين لك هنا جوج مظلات، ماشي الا كانوا الشتا، جوج ديال المظل، الاول الثاني زوين. واحد المراية. شوفوا تاني ال bathroom اعزكم الله، تاني نقي، واهم حاجة هي النقا. هادشي اللي كاين. تقريبا الثمن واصل بالدولار واحد 18 دولار، شي 180 درهم تقريبا. ولكن راه واحد الاطلاله راه يا سلام، اللهم بارك. مازال غنساليكم مزيان هنا في اوبود في التيلالانك، الحقول ديال الارز. حدايا واحد الكافي اللي هنا واعرة، اللي راه هي فيها la piscine ات وفيها شي لعيبات. وكاينه ديك كريتيا هي بعيدة عليا غير بشي 4 ديال الدقائق غنمشي حتى هي، اللي فيها la piscine ات وفيها واحد الديكورات واعرين. donc غنمشيو نشوفوها ان شاء الله وخليكم معايا. حاجة اخرى عاوتاني كاينه la cuisine هنايا، كتلقى ثلاجه، كوزينه مشتركة فيها، انا صراحة ما كنستعملهاش بزاف، فيها الاواني وكل ما احتاجيتي، فيها ال micro-ondes، فيها هادو ديال سميتو هاد اللعيبات اللي كيديروا هنايا، الطقوس ديالهم كتلقاهم مليوحين في محطوطين زعما في قدام اي ما باب اي كذا. هذا بالنسبة كيديروا فيها شي لعيبات بحال الورد وكذا، وكيحطوا فيها بعض المرات حلوى شكلاط هادي فهمتي. كتمثل لهم بحال اللي جلب الحظ واقيلا على حساب الطقوس ديالهم هما. في الاول كنت كنخاف، حيت لا دزتي بعض المرات يكونوا وسط الطريق ولا كدوز عليه بموطور ولا كتوطع عليهم ما كتشوفهمش، كنت كنقول واش يقدر يدير لي بشي مشكل، ولكن هما بالنسبة لهم راه شي حاجة عادية، فهمتي. المهم كاين واحد الكليسه هنا فين جلست تاكل، واحد الاطلاله تاني بالكراسه هنايا بغيتي تفطر كدا. الحاجة الوحيدة اللي مخسره الديكور هما هاد السلوكه ديال الضو، مشكلة هاد السلوكه ديال الضو خصهم يلقاو ليه شي حل، هما اللي مخسرين صراحة الديكور ديال هنا في بالي. غادي نطلعوا مع الدروج باش نشوفوا الفوق اشنو كاين. انا يلاه كنكتشف معكم دابا. donc الفوق كاين تاني نفس القضية، الا بغيتي تسكن في هاد البلاصه، الا عجبتني هاد سميتو هاد la chambre اللي الفوق، الا خويا تقدر ناخدها. هنا زوين، هنا ديكور زوين، كاينه كليسه، وملي كتجلس هنا في الصباح ولا بالليل ولا كدا راه واحد الاجواء راه يا سلام. سلام. داك الكافي اللي قلت لكم راه هي شتيها كتشوفوها، قطع ال chantier وندخل ليها، غنمشي نكتشفها وغنصور حتى هي شنو فيها. شوفوا ما شاء الله على طبيعة. سبحان الله، هذه راه جنة الله فوق الأرض، هذه غير الجنة ديال الله سبحانه وتعالى فوق الأرض، فما بالك بالجنة اللي كنتخيلو، واخا ما عمرك تقدر تخيلها. سبحان الله. منظر جميل ورائع، الناس كيستمتعوا بالمناظر الخلابة. We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different... هاد المنطقة جميلة جدا صراحة بالنسبة للناس، الأغلبية ديال كيجيو هنايا على ما كنلاحظ les couples، اللي كيجي يبغي يدوش شهر العسل، اللي بغى يجي يدور هو والمدام والعائلة. donc هاد البلاصة صراحة عطي واحد الجو، واحد الرائحة كتشم، راه سبحان الله. كما قلت راه هادي راه أرض، جنة الله فوق الأرض. شوف الأرض، هادي غير الأرض سبحان الله العظيم. وشوف الله كيفاش كتشوف في الخلق ديالو، الإبداع ديالو سبحان الله العظيم، فما بالك بالجنة. صراحة، أجواء رائعة، كتفتح الشهية للحياة، فهمتي؟ اي واحد فيه اكتئاب غيجي هنا غيتحيد منه داك الاكتئاب. surtout انا كنضغط على راسي بزاف بالخدمة، ومرة مرة كنبغي نجي نتسولاجا هكا، نشم الهواء ونشوف الطبيعة ونشوف، بزاف الناس في commentaire زين جاوبنا les commentaires، فهمتي؟ concept واعر هذا، تيدير شي concept فيها جاوب الناس في ال commentaire. في commentaire تيقول لك لا مثلا صورت الفيديو اللي فات على تشانغو، لا هذيك تشانغو مضيعة للوقت وكذا وهادي وهادي. راه بغيت نشرح شي لعيبات بانه راه كاين فرق بين واحد الانسان عايش هنا جاي بغى يعيش واحد البلاصة ويخدم فيها، وبين واحد الانسان اللي جاي غيدوز غير واحد شهر ولا 20 يوم ولا 15 يوم congé وغيرجع بحاله. هذاك اللي غيجي يدوز 15 يوم راه bien sûr خاصو يشوف احسن المناطق، مثلا يجي هنا لأوبود يدوز واحد 4 ايام 3 ايام، يمشي لتشانغو يدوز فيها شوية، يمشيو لدوك الجزر اللي كاينين، كاين شي مناطق واعرة فيها سميتو. ولكن انت الا كنتي غتعيش هنا راه خصك تختار واحد البلاصة، منطقة فين. انا دابا ساليتهم كاملين، فهمتي كيفاش؟ كاملين هذوك المناطق اللي قلتو. انا فاش يلاه جيت Google Maps في لاحني. فاش يلاه بغيت نجي هنا لاندونيسيا، هو Booking ولا Airbnb في بغيتي كيلوحوك نيشان لسيمينياك. سيمينياك معروفة وسيمينياك غالية، وانا ما كنتش عارف، فهمتي؟ وخديت فيلا، فيلا صغيره، ما كاينش تما les appartements، ما كاين، كاين تما الفيلات، غير mini villa، فيلا صغيرة ديالك، يكون عندك la piscine ديالك انت بوحدك. وفهمتي، خديت 15 يوم 3500 درهم وما كنتش عارف، فهمتي، ماشي مشكل. ملي خديت ديك الفيلا تنقلب، دوزت 15 يوم صافي، اللي بديت كنقلب وكنبحث، عرفت القوالب، عرفت فين خصني نسكن وبدلت المنطقه. واخا سيمينياك راه زوينة صراحه، احسن من تشانغويه، فيها الناس شويه، فيها اصحاب الويب، اصحاب الانترنت، فيها الناس اللي شوية مسك عليهم الله. صافي، من تما من بعدها فين مشيت؟ مشيت لتشانغو، دوزت فيها سيمانه. من بعدها مشيت لديمباسار، تما فين طولت. ديمباسار دوزت فيها تقريبا شي شهر فين سكنت. صراحة ديمباسار الا ما عندكش زعما ما عندكش مشكل زعما تسكن مع الناس تما les locals، كيما قلت ما كيهضروش l'anglais مزيان، ما تلقاش معاهم تفاهم، ما تلقاش معاهم تهضر بزاف ديال الحوايج، وبغي تخدم تقدر تمشي تما. الا كنتي باغي شوية خدمه، شوية تفوج، شوية تشوف الطبيعة كذا، عندك بحال هاد المناطق ديال اوبود ولا تمشي وتا تشانغو. تشانغو صراحة عجبتني صراحه، واخا هكاك فيها ما يتشاف، وفهمتي، عندك كلشي تما، كلشي حداك، القهاوي، ال coworking space على الجهد، الناس تما خدامين في الويب على الجهد، فهمتي. واخا كاين الجنسيات اللي طاغيين تما، عندك الرواسه والفرنسيين، عندك جوج جنسيات، هاد جوج جنسيات ما غتستافد منهم معاهم حتى وزه. اول حاجة اللغه، غتلقى صعوبة في التواصل معاهم. الفرنسية راك عارفين، ما كان حنا ما كنحملوش كاع، انا ما كنحملش الفرنسية بعدا، معقدين ال français، اللغة ديال المستعمر وداك الشيء. واصلا الفرنسيين كاع هربوا مع شوية هما جيعانين. انا عنصري مع الفرنسيين، انا باش نكون معاك واضح، حيت عشت معاهم وخدمت معاهم 10 سنين، وداك الشيء اللي دوزو هي في 10 سنين. كيفاش كنهضر؟ انا ما عنصري مع حتى شي جنسيه، ولكن الفرنسيين والناس اللي عايشين تما في فرنسا اخويا اسمح لي، الجوع النوع، واغلبيه هربوا حيت جاتهم اسيا غاليه. وواحد القضيه، بغيت نعرف شكون اللي طيح هذه الفكرة على الناس والشباب بانه اسيا رخيصه. عارفين اخويا اسيا رخيصه، واش من نيتك؟ انا دابا دار انا واضح، انا كنقول اللي كاين، انا ما كنخافش وما كان، فهمتي. دابا تقريبا غادي ل5 شهور، غادي 6 شهور، نقول لك شحال خاسر في 6 شهور، راسك غيهرب لي، ونوريك بالدليل. قسما بالله الا قريب دابا 13 مليون خسارة اقل من 6 شهور، قريب نكمل 6 شهور غنكمل 13 مليون ديال الخساره. انت فين؟ كيفاش تيقول لك لا انتم كتشوفوا اسيا حيت اسيا؟ اجي جرب، سميتك راجل اجي جرب، سميتك راجل اجي جرب، جرب اسيا تشوف واش رخيص. دابا نتوما بعض المرات كتفرجوا في دوك اليوتيوبر اللي كيكونوا كيجيو هنا اسيا وكيصور لك وداك الشيء، كتلقاه هو جا شهر صور ومشى، ولا 15 يوم صور ومشى وما عايش هنا. وكتلقاه فين كيمشيو اغلبية ديال الدراري اللي ما خدامينش في الويب؟ تلقاه كيمشي لل hostel مثلا. حتى هذه القضية زوينة نجاوبوا عليها الناس اللي تيقول لك شحال خصني باش نعيش تما. هذا السؤال اخويا ما غيجاوبك عليه حتى شي واحد، انت اللي غتجاوب راسك. شحال يكفيني في الشهر باش نقدر نعيش هنا؟ ما غادي هذا السؤال حتى واحد ما غيجاوبك عليه. علاش؟ حيت على حسب niveau العيش ديالك انت. دابا دوك الدراري اللي مثلا اللي كيجيو راه كيمشي ل hostel، ال hostel راه دايرة 60 درهم ولا 70 درهم. الا كنت اخويا قادر انك تعيش مع ناس، تنعس في بيت فيه 8 ديال الناس في hostel ب 70 درهم، راه غتعيش هنا زعما غتعيش واحد العيشة رخيصه، ولكن غتكرفص. الماكله، بحال دابا انا ما كنقدرش ناكل street food. عند street food انا مشيت تجربه تسمم هنا. انا على قد الحال، صحتي على قد الحال، عندي صحيحه قليله، الا مشيت تاكليت هنايا شي حاجة مسمومة ولا شي حاجة مشيت فيها، فهمتي. donc كنحاول نمشي les restaurants داك اللي كيكونوا شوية نقيين، وكنخسر فلوس صراحه. ماكله في النهار كتقام عليك 200 درهم حتى 300 درهم. ماكله هذه فيها ماكله، فيها قهوه، فيها شوية transport ديالك، l'essence وداك الشيء. اما خويا بحال دابا انا ما نقدرش نعيش في hostel. علاش؟ ماشي تكبر ولا كذا، ما كرهتش ما كرهتش، ولكن انا واحد الانسان ما نقدرش الا مثلا بالليل الا شي واحد تقلب ولا كحب ولا شي حاجة ولا حرك شي حاجه، فقط صافي بقيت فايق، ما غاديش نعس. عندي مشكل في النعاس، donc خصني نعس بوحدي، بلاصة تكون نقيه، فراش يكون نقي ونعس، وفهمتي، نكون calme. و 170 درهم، 200 درهم بيبان لي بالنسبة لي انا ما غالياش، فهمت. بزاف تقدر تجي 200 درهم، 250 درهم، 300 درهم غاليه. بالنسبة ليا ما، فهمتي، الحمد لله داك الشيء كيدخل راه كنعيشوا به وداك الشيء. ولكن انت اخويا الا كنتي جاي باغي الهدف ديالك مثلا غير تصور، مثلا دير ال vlogging ولا تصور فيديو داك الشيء، ما عندكش مشكل مثلا تعيش مع les hosts في hostel راه مزيان. راه كاين اللي كيعجبو الجو ديال ال hostel على انه يعيش بوحدو، كيكون انسان اجتماعي، هو بغى يعني يعيش مع بنادم، يتعرف على ثقافات اخرى، يهضر مع الرواسه، مع الالمان، مع كذا، فهمتي، ويتعرف، كيبغي يعيش في les hostels. وكاين des hostels اللي نقيين، ثمن زوين، 10 دولار، 9 دولار ونقيين. ولكن الا كنتي ما تقدرش تعيش تنعس مع بنادم مثلا 8 ولا 7 ولا 5 في chambre وحده، راه ما خدامينش ليك. donc هنا كيختلف المستوى ديال العيش، شحال خصك تخسر. الا غتعيش بوحدك وبغيتي تعيش مزيان، تنقول لك انا واحد 1500 2000 دولار، 2 المليون في الشهر. الا بغيتي تعيش hostel، تاكل street food، راه كيبان لي انا واقيلا 5000 درهم ما تكفي، والله اعلم، هادشي اللي بان لي، 5000 ولا 4000 درهم. وكاين اللي عايش بقل، تلاقيت مع الدراري انا قال لك انا كاري 200 دولار، 200 دولار ولا 250 دولار الكرا، وكياكل في الشهر كاع 3000 درهم ولا 5000 درهم هذا تكفيه، فهمتي. donc على حساب مستوى العيش اللي بغيتي تعيش فيه انت وصافي. دابا انا راه غادي 6 شهور، وتخيل دابا 6 شهور وانت في لوطيلات، وانت في لوطيلات مثلا كوالالامبور 800 دولار، 900 دولار، فهمت، في الشهر غادي المليون. donc شحال ديال الخسارة كاينين. زيد الماكلة غاليه. دابا انا هنا في بالي فطرت الصباح، قسما بالله الا فطرت باش hot cappuccino، cappuccino صغير هكا، واحد petit pain chocolat ب 70 درهم. فطور ب 70 درهم، تخيلها. كافي عادي زعما normal، ماشي شي حاجة high ولا. دابا هاد ال coconut، دابا شاد واحد ال coconut هادي، دابا انا خلص عليها واقيلا شي 60 درهم ولا 70 درهم، فهمتي. الدخول ها هو، فاش البلاصة اللي بغى يسولني على هاد البلاصه، ها هو الدخول، ها هو مكتوب هنايا اللي كيبان لكم 50,000 روبيه، 50,000 روبيه. تلفت عاوتاني في الحساب، بقيت كنعقل، الذاكرة على قد الحال. قال لكم 50,000 روبيه جات تقريبا 27 درهم. الدخول، الدخول هنايا كتدخل باش تشوف هذا الشيء اللي خصك. ثاني الا بغيتي ت consommer، تاكل شي حاجه، راه تخلصها. وعلى هاد الاطلاله الجميلة خدينا واحد ال coconut، ما فياش الجوع واحد شويه، وناخذ شي حاجة ناكلوها. او الجو هذا صراحة رائع. ما عرفتش واش غنزل نعوم ولا بلاش. كاين هاد اللعيبة هادي هنايا بحال شكل الشبكه، كينعسوا فيها وكيتصوروا فيها والمسائل والألاعيب. كاين des restaurants هنا وكاين des restaurants تحت اللي كياكلوا الناس، فهمتي. وكاين restaurant عاوتاني لهيه، وهادي فين جالس انا دابا هنا فيها غير بوحدي. عاوتاني كاين des restaurants تحت. انا هنا في ساكن، انا راه قطعت ال chantier دابا وعندي هاد البلاصة اللي غنمشي لواحد البلاصة اخرى زوينة كنت مشيت ليها العام اللي فات، كريتيا، هي اللي كيعرفوها هاد الناس، واش كريتيا ولا ما عرفتش شنو سميتها. نصورها لكم حتى هي وتشوفوا الاجواء. سمحوا لي ما كنبغيش نصور الماكله، ولكن غير ضد شي وحدين تيقول لك ما لاقي ما تاكلوا. المهم هذا راه اكل اندونيسي، عبارة عن روز مع الدجاج مع البيض. الا جينا هكا تلقى البيض زوين مع هاد اللعيبات ومع الكوكوناطا. وعلى هاد الجو الجميل الرائع، بسم الله. والله الا بنين، كيعجبني بزاف انا الماكلة الاندونيسيه، عطيها واحد البنه يا سلام، الا واعره. كيديروها شوية حلوه، الماكلة ديالهم كاملة حلوه، كيديروا فيها السكر والحار. ديما اي بلاصة خصك تقول لهم no spicy، no spicy، no spicy. انا قلت لي no spicy، قلت لي ما تجيبش لي الحار، ما يكونش حار زعما، ولكن ديري لي شي لعيبات انا حارين. المهم ماضي، الدجاج حتى هو بنين، لا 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 واعر. انا كان عندي مشكل في المغرب، ما عندي مشكل ديال الشهيه، ملي جيت هنا تفتحات لي الشهية الحمد لله شويه، وليت كناكل. في المغرب ما كناكلش، المغرب نتخيل معايا نهار كامل وجبه، كنخدم 12 ساعه، حدي كنفطر شي فطور خفيف، شي قهوه، شي لعيبه، ما كتفكرش الماكلة حتى 8 ديال الليل عاد كيجيني الجوع. وداك الشيء كان دار ليا مشكل، فهمتي، في صحتي، وكانت عندي جرثومه. تخلصنا من الجرثومه بزز، وعاد جينا لاسيا. و على هاد الاجواء، على هاد الجو، على الطبيعة والماكله بنينه، راه bien sûr غادي تنقى من الداخل، فهمتي. donc كنصح اي واحد عنده مشكل في الصحة ديالو يجي لهاد البلاصة هادي، حيت vraiment غتعاون بزاف، لا نفسيا لا من ناحية الماكله. حتى الماكلة بنينه وجميلة و صحتي. ومن ورا ديك الغديوه كملوها بواحد القهيوه حدا هاد المنظر الجميل الرائع. سلام. ما بغيتش نصور ديك الجهة حيت الناس كيعوموا. المهم اسبريسو البلية ديالي هادي.